الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي متتبعي صفحتنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم في فيديو جديد وطلبات جديدة، راجيا من الله العلي القدير أن نتمكن من جمع رأسين في الحلال. وأرحب بجميع الإخوان والأخوات الذين يرغبون في تقديم طلباتهم، يمكنهم وضع طلباتهم في رسالة صوتية على رقم الواتساب المبين أسفله، وسوف نتواصل معهم من أجل أخذ معلومات كافية عنهم. كما أطلب من الإخوان الذين يرغبون في الطلبات الموضوعة على الفيديوهات من فضلهم أن يتركوا لنا رسالة صوتية على الواتساب بدلا من المكالمات، لأننا لا يمكننا أن نجيب المكالمات والرسائل الصوتية، وذلك لكثرة التواصل معنا. فلا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم أختي، مرحبا بك في قناة طلبات الزواج. الاسم ديالك الأخت الكريمة؟ سميتي فاطمة الزهراء. الأخت فاطمة الزهراء، منين مدينة تتكلمي معنا؟ من نواحي مراكش. أختي فاطمة الزهراء، الحالة الاجتماعية ديالك واش مطلقة ولا عازبة ولا أرملة؟ لا، عازبة. العمر ديال الأخت فاطمة الزهراء؟ 26، طالعة 27. الطول ديال الأخت فاطمة الزهراء؟ متر 67. أختي بالنسبة للباس ديالك واش متحجبة ولا إنسانة عادية ولا متحررة؟ لا، عادية. لباس عادي مستور. لون البشرة ديال الأخت فاطمة الزهراء؟ لا، بيضاء ما سمراء. سمحية اللون. أختي بالنسبة لمواصفات شريك الحياة المستقبلي إن شاء الله الرحمن الرحيم الأخت فاطمة الزهراء؟ يكون غير ولد الناس ومعقول، هادشي اللي كنقول. العمر ديال الزوج أختي؟ ما بين 30 الفوق. حتى الحدود اش؟ 49، 48. أختي إلا اتصلوا بنا ناس من خارج المغرب واش تتقبلي الزواج خارج المغرب؟ لا، لا كان غير شي ولد الناس هنا في المغرب من الأحسن. أختي بالنسبة للرقم ديالك واش تسمحي المشروع المباشر ولا يبقى عندنا في القناة؟ لا، يبقى عندك. أختي فاطمة الزهراء، تنطلبوا من الله العالي القدير يرزقك بالزوج الصالح إن شاء الله ويستر أمرك فيما قريب. الله يعاونك أختي فاطمة الزهراء. بارك الله فيك. شكرا، شكرا بزاف. الله يستر الأمور. الطلب الثاني وهو للأخ خالد من واد أمليل، وهو من الجالية المغربية المقيمة بفرنسا، عمره 34 سنة، يرغب في زوجة في الحلال مغربية يكون عمرها ما بين 30 و 34، وأن تكون من داخل المغرب أو خارج المغرب. للتواصل مع الأخ خالد من فرنسا فرقمه هو 06 14 38 34 78، وهو رقم الواتساب. مرحبا بك في قناة طلبات الزواج. الاسم ديال الأخت الكريمة؟ سيدي كريمة. الأخت كريمة، منين مدينة تتكلمي معنا؟ الخميسات. أختي الحالة الاجتماعية ديالك واش مطلقة ولا عازبة ولا أرملة؟ عازبة. العمر ديال الأخت كريمة؟ زايدة في 85. أختي كريمة، بالنسبة للطول ديالك الأخت كريمة؟ ما طويلة ما قصيرة، متوسطة. متوسطة القامة. أختي بالنسبة للباس ديالك واش متحجبة ولا إنسانة عادية ولا متحررة؟ كنلبس الجلابة والدرة. لباس عادي مستور. اختي، لون البشرة ديال الاخت كريمه؟ قمحيه. اختي ذكريني منين مدينه؟ الخميسات. الخميسات. اختي، بالنسبة للون، بالنسبة لمواصفات شريك الحياة المستقبلي ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنطلب اخويا شي ولد الناس يكون قادر على المسؤولية ومتدين، يكون ما مبليش. نعم. يكون قادر للزواج. الزواج معقول. العمر ديال الزوجة اختي الكريمة من الخميسات؟ يكون من ديك 40 42. إلا اتصلوا بنا ناس من خارج المغرب، واش تتقبلي الزواج خارج المغرب؟ ما عنديش مشكل يكون مغربي. اختي بالنسبة للرقم ديالك، واش تسمحي لنا نشروع المباشر ولا يبقى عندنا في القناة الأخت كريمة؟ يبقى عندك في القناة، إلا كان شي من الناس اللي باغي المعقول عطية. يلا اختي كريمة، تنطلبوا من الله العلي القدير يرزقك بالزوج الصالح ان شاء الله ويسر امرك فيما قريب. شكرا. الله يعاونك اختي كريمة. شكرا، الله يحفظك اخويا. شكرا. الطلب الرابع وهو للأخ سلطان، وهو لبناني مقيم بدولة السويد، عمره 33 سنة، يبحث عن زوجة مغربية من داخل المغرب، وأن يكون عمرها ما بين 18 و 32 سنة، وأن تكون جادة. للتواصل مع الأخ سلطان فرقمه هو كالتالي: +46 7 60 08 89 35، والرقم سوف نكتبه أمامكم. الطلب الأخير وهو للأخت دعاء من مدينة طنجة، عمرها 19 سنة، عازبة، وطولها 1.70 متر، ولباسها عادي، بيضاء البشرة، وترغب في زوج مسلم يخاف الله من أو خارج المغرب. للتواصل مع الأخت دعاء فرقمها هو كالتالي: 07 13 47 66 77. والله ولي التوفيق للجميع. للتواصل معنا المرجو ترك رسالة صوتية، ولا تبخلوا علينا بالإعجاب لهذا الفيديو إذا أعجبكم.